بخليط واحد حضرت هاد جوج انواع ديال الكريب، مالح وحلو. غنحتاجو 4 ديال البيضات، غنخلطوهم. من بعد غادي نضيفو الحليب، اطر ديال الحليب. وقسمت الخليط على هذا الشكل. الخليط الاول ضفت سكر سنيده فاني وضفت الدقيق، وغادي نضيف الزبدة اللي ذوبتها. في الاخير غنحط الخليط ديالنا على جنب وندوزو للكريب اللي كيكون مالح. ضفت الملحة وضفت القزبر اللي مقطع والدقيق، وتا هو خليته على جنب يرتاح واحد شوية. ودزت دابا نطيبهم على هذا الشكل. من بعد ما طيبتهم حطيتهم على جنب. غادي ندوزو باش نحضروا الحشوه. غادي نحتاجو البصله، درتها في مقلة في الزيت ودرت لادند وضفت التوابل، خليتهم هكا يعني حتى طابو لينا. عاد ضفت هاد المطارد وزدت الكيتشوب محكوك صافي. وبديت كنعمر الكريب ديالي اللي مالح على هاد الشكل، ودرت الكاشير والفرماج وحاولت هكا نديرو مربعات. من بعد ندخلو الفران، غادي ندهنو بالبيض وندير شوية ديال.